دجلة حين يفتح ضوءه، يهدي الجمال لمن أتى واستبشر. ها نحن نجتمع والضوء يحضننا، والنهر يصغي للحكايا مبتهجا مسرورا. مرحبا بكم، ففي حضوركم يتجمل الصباح، ويبدأ اليوم أكثر إشراقا وبهاء. صباح الخير والسلام عليكم، وعلى بغداد السلام، وعلى دجلة الخير. نلتقي هذا الصباح في ضيافة منصة رؤيا للفنون في بغداد مدينة الإبداع الأدبي اليونسكو، لنحتفي بثنائية أصيلة تجمع بين الشعر العربي والمقام العراقي، وتكشف لنا عن أعمق أسرار الإبداع في حضارة مرتعها الكلمة واللحن والعاطفة والفكر. منصة رؤيا للفنون منصة ثقافية بارزة في بغداد مدينة الإبداع الأدبي، والتي لديها منصات أخرى، هي منصة فلكلور للباحث عادل العداوي، منصة المرأة ميادة المبارك، منصة شعر جاسم. بدايتي لأول مرة في المتحف البغدادي، أحدهم بمنطقتي بالعظمية، هم أصبح مطرب مقام بعدين، هو أكبر مني بس يعني مشيت قبله رسمه. لا عثماني وعندي علاقات مع أصدقائي وإخواني فعلا، يعني مسرور جدا وأنا دا أشوفكم والله العظيم. ومن زملائي بالمعهد يعني أقدم من عندي طبعا، أستاذ باسل ولا محمد لقمان، عبد السميع، شوية من الأوج. فات مقطع أنت بعد أي جفتني هند حين ولت شبيبتي، وحالك الشعر بيض وحده ودباب الظهر، فلما رأيت الطرف منها أصابني دلالي كبير بالنسبه لي، واشكر. اشعر انه جئت متاخرا جدا، مش قد كان يقول لي يعني اشغال كثيره. سيرة مفعمة، لا أعرف كيف أتحدث عنها، إنها مفعمة بالإبداع، والمسيرة للمقام العراقي التي قادها الأستاذ الدكتور، ولكن سأقضي إليكم مقتطفات. معروفة يعني. معروفة؟ تحدث لنا أنت عن سيرتك الذاتية في شيء مبسط. والكاس لدي وغرامي في هواك احتنكا، فاسقني كاسا وخذ كاسا إليك، فلذيذ العيش أن نشتركا. كل الفكر الاشتراكي ذا الكلام هذا، فلذيذ العيش أن نشتركا، تمام ولا؟ فلذيذ العيش أن نشتركا. قد حان خديد من شعاع الشمس، قد حان يقولون
نختلف هاليوم يا يابا اسقيني قدح وانا اسقي قدحين قدحان لذيذ العيش من نشران سويا وفراق وغرور بجاني كالماطل بالظلم فيك اشتراك دلاني يقولون حبي زعلان يا قهوتك عالزاوي بقلب دلم فلما رأيت الطرف منها أصابني لجأت إلى من لجأت إلى من عنده يجبر الكسر لجأت إلى من عنده يجبر الكسر مشت المسيرة بعدين شفت منير بشير والمسير منعطف كبير في حياتي الحقيقة وكأنه الأثر على الكنز المفقود بالنسبة أنا حبيبي الدكتور العزيز الغالي أهلا وسهلا فيك. فيعني منير بشير كان منعطف كبير يعني جنجنونا من سمعني مرة داغني مقام الرسم في عمري في ذلك الوقت ما حد مني مقام رسم ذاك العمر وانا بعدي جديد بالمهد في مهد تجربتي غنيت الرسم من بشير خبر حفله سويناها بحدائق وكاله الضباع العراقيه المقابل شارع النواس شارع النواس العشر بالحدائق سويناها كان قاعد المرحوم محمد امين وكيل وزاره كان اي لا ده كان ايضا كان وكيل وزاره يا شوف بداية طبعا انتوا جواب يا رسول أنا هو وقلبك المكهول وإذا خامر الهوى وإذا خامر الهوى قلب صبي